الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم بعون الله عز وجل هنتكلم في سلسلة علاج على الماشي، الحلقة الثالثة. على عن موضوع مهم جدا لكل زوج، مهم جدا لكل زوجة، من أجل نوم هادئ وأحلام سعيدة. علاج الشخير. الشخير أصلا باختصار شديد، أنا ما أحب أطول فيديوهاتي، بيكون إما وجود انسداد في الجيوب الأنفية، أو احتقان في الأنف. فبالتالي ما بيستطيع الإنسان وهو نايم أن هو ياخد النفس الطبيعي بتاعه من الأنف. فغصب عنه بيبتدي ياخد النفس من الفم، فبيحدث الشغير وموسيقى وأحوال لا يعلمها إلا الله. فلذلك احنا بنعالج الموضوع ده. قلت قبل كده من قبل، يعني في موضوع علاج انسداد او الجيوب الانفيه. بنفتح الانف بنفس الطريقه هذه، بتفتح الانف بنفس الطريقه هذه، وبنجيب فرشه التلوين او قلم، وهذه مكان الانف على اصبع الابهام وعلى اصابع الاخرى. اعلى مكان اللي هو هذا، اعلى مكان المرتفع في الاصبع، بنضغط عليها لمده ثواني، عدة ثواني. بنفس الطريقة هذه على الإبهام نضغط كده، نفتت أي تكتلات بتكون موجودة في المكان هذا، بيكون مكان مؤلم جدا. بعد كده حبات الذرة بنجيب حبات الذرة بنفس الطريقة هذه، يكون الفتحة العلوية لحبة الذرة نضعها إلى أعلى، نضعها بنفس الطريقة هذه إلى أعلى، وبتكون بنفس الطريقة هذه. وأبتدي أدلك عليها من وقت لآخر، كل نص ساعة حوالي دقيقتين. وكذلك بنعمل أيضا حبات الذرة بنفس الطريقة هذه صف، بتكون البوز الرفيع في اتجاه أعلى بنفس الطريقة ديت، ونضعها على الأصبع هذا. نضع أول الفتحة، أول حبة على المكان العلوي اللي هو أعلى مكان في الأصبع، ونلزقها بنفس الطريقة ديت. ويفضل إنها تكون موجودة من الليل، وأنا جالس كل حوالي نص ساعة أضغط عليها بنفس الطريقة دي في نفس الاتجاه ده لمدة دقيقتين، وأتركها كده للصباح بعون الله عز وجل. بتعمل على تفتيح الأنف. بعد كده الخطوة الثانية من العلاج عشان أعالج الاحتقان اللي هو في الأنف. بجيب مقدار متساوي من العسل مع مقدار متساوي من زيت حبة البركة، وأقلبهم جيدا جدا جدا، وأضع في كل فتحة من الأنف نقطتين أو ثلاث، وأسحب الهواء في اتجاه واحد داخل. أخذ الشهيق من الأنف وأخرج من الفم، بحيث يصل العسل إلى الحلق، بحيث يصل العسل إلى الحلق. مرة في الأنف هذه وبعدها في الأنف الثانية. حقيقة بتكون مؤلمة لمدة دقيقتين، بتكون حارة شوية عشان ما يتفاجئ أي حد، بتكون زي الشطة حارة جدا، ولكن بفضل الله عز وجل فيها نفع عظيم، بتعالج لأي التهاب داخل. جربوها وادعوا لي وادعوا الوالدي. اللهم إن هذا العمل أبتغي بوجهك، وأرجو أن تجعله في ميزان حسنات أبي وأمي رحمة الله عليهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستودعكم الله، وإلى اللقاء في حلقة أخرى إن شاء الله.